كل شي تمام؟ اللي بيشوفك مشلوشة لهالدرجة بفكرنا رح نستقبل العائلة المالكة. الجماعة وصلوا. هلا بنفرش لهم السجاد الأحمر. خلصنا بدر إذا بتريد. ماما طالعة حلوة؟ شكرا لأنك واقفة معي. أنا من شانك مستعدة أساوي أي شيء. لا تخافي، أنت دايما حلوة. إيه لو حديقة قصر مو هيك؟ لا مو لهالدرجة. يي قديشو كبير، شو هالبيت هاد بيطلع قد حارتنا كلها. ما شاء الله ما شاء الله، والله كتير حلو. أمي اصحك تحكي هيك شغلات جوا لو سمحتي. معقولة احكي قدامه؟ شو هالحكي؟ إذا بتحكي هيك شي جوا رح تحرجيه لمؤيد. يا الله على هالقصر، أكيد رح تسكنوا هون مو هيك مؤيد؟ أمي وليش حتى ما تسكن طالما البيت كبير وبيسع؟ أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. مساء الخير. يسلموا، شكرا. مساء الخير. أهلا وسهلا. تفضلوا تفضلوا. أهلا وسهلا، تفضلوا. لا بابا لا تشلح. لا عمو ما في داعي. ماما هند خانم، سامي بيك. يا أهلين، تشرفنا. مرحبا. نهى سنانير. سامي تكين أوغلو أبو لمؤيد. أهلا وسهلا، تفضل. أخي بدر. أهلين يا ابني. أهلين فيك، تشرفنا. أهلا وسهلا عمو، تفضلوا لجوا شرفوا. بانا حبيبتي تفضلي، شكرا كثير. بتعجبك. تفضلوا. شبعت الحمد لله، صحتين وعافية. رح ادفع الحساب ونروح. عود انا بدفع. قلت لك انا رح ادفع. ايه معلم، قديش حسابك؟ كل حسابكم 560 ليرة استاذ. يسلموا. لك شو اسطى؟ ما في شيء. لا تكون عشانه مالي خبر. لك لا. هات لشوف، لك ورجيني. خلص سر؟ ايه ايه هيك شيء. ليكي انا مو من النوع اللي بيتخلى عن البنت بسهولة، ولهلا ما في وحدة رفضتني. لهلا ما في شيء بيناتنا، وانا حابة انه ننهي هالموضوع. برأيي نروح نتعشى هلا وبعدين بنشوف شو ممكن نساوي. لا انا لازم ارجع على البيت، ما بقى فيني اتأخر. هذا حبيبك؟ شفتك مع هداك الزلمة، ومهند كان رح يشوفك كمان. ما توقعتك وسخة لهالدرجة. ليكي هلأ بتخلصي هالمهزلة وبترجعي على البيت فورا، وبدك تسحبي حالك وتطلعي من حياة مهند، وإلا بدي أتدخل وأعمل لك مشكلة كبيرة. سومر وقف، نزلني عندك. شبكي شو صار لك فجأة؟ لو سمحت نزلني هلأ. لازم روح على البيت فورا، إذا بتريد تبقى تتصل فيني. ماشي؟ سمرة شو القصة؟ قولي لي بلكي بقدر ساعدك. وهلا امشي روح معي. مو جاي على بالي. منروح لعندي على البيت ومنريح شوي. أنا ما بدي، بعدين لسه الوقت بكير. شو رأيك نروح نتمشى شوي؟ هيك بدك؟ ها ماشي. بتعرف شو اجى على بالي؟ محل. تعال نروح نقعد عند تونجر. ها؟ أنا بحس حالي مرتاح عنده. بنروح، أنا ما عندي مشكلة. لك أنا امشي يلا. ليكني جيتك. قلت لي مهند رح يجي معكم، ليش ما اجى؟ عنده شغل كتير وما بيخلص لوقت متأخر. ايه وبيسلم عليكم كلكم. متزوج جديد ما هيك؟ ايه يعني أخذ دور أخوه مؤيد، استعجل شوي. هو صحيح بهي الشغلة ما في دور، بس إذا هيك رح آخذ دور بدر وأتزوج قبله. اسمتك هيك. شو امتى عرسكم؟ قريبا، لسه ما حددنا الموعد. الله يتمم على خير. نهى خانم، بيتكم كتير حلو. هذا من ذوقك. عفوا، بتحبوا تشربوا شيء قبل ما نبلش بالعشاء؟ أنا بدي لا شكرا، ماما ما بتشرب كحول. رح خليهم يساووا لك شغلة بتحبيها. شو رأيك بعصير فواكه؟ كيف على المعدة؟ لا تعذبوا حالكم، أنا ما بحب أشرب شيء قبل الأكل. يسلموا إيديك. وحضرتك سامي بيك؟ أنا باخذ عرق. شكرا. إذا بدك فيك تشرب ويسكي. ما بحب غير. وأنت مؤيد؟ بتحب تشرب مثل والدك ولا بتشرب شيء تاني؟ لا، أنا باخذ ويسكي. سامي، يا ريتك طلبت ويسكي. ماما حبيبتي، خليه على راحته. سامي ما بيغير مشروبه. والله جد؟ أبي كان يقول لي دائما لا تخلط يا ابني، ومن وقتها سمعت كلمته وتعودت على العرق. بس مو مشكلة إذا الواحد غير. مزبوط. أكيد. لساتك بتحبها لهالبنت؟ لا، ما بحبها، انسى. ومع ذلك مزعوج. معك حق، الواحد ما بينسى بسهولة. على قد ما عصبت عرقت، رح اقوم غسل وشي واجي. الو علي، ليك اسمعني، والله العظيم الموضوع مو مثل ما عم تفكر. اسمعيني انت وافهمي شو رح احكي. والله ما في شيء بيني وبين هالزلمه، اقسم بالله هو عم يركض وراي. اليوم شفته مشان قله يحل عني، وهذا كل شيء بيناتنا. ايه اسكتي اسكتي، اصلا انت وحده كذابه وسخه. كيف بتعملي هيك بمهند؟ كنت مفكرك كذابه بس طلعتي قليله شرف كمان. لك شو هالحكي هاد؟ ما بصير تحكي معي بهالطريقه، والله انا مظلومه. كذابه، كنت حاسس عليكي هديك الليله كنتي معه كمان. وقتها كذبتي على عمو سامي وقلتي له انك لسه بالشغل. ما ضل غير هالشغله ما عملتيها، يا عيب الشوم. تفو عليكي. شوفي اليوم قبل ما تكبر المشكله بتحمي حالك وبتنقلعي من حياه مهند، فهمتي؟ علي مشان الله لا تقول شي لمهند، والله بيذبحني. ليك انا رح احكي لك كل شي صار معي. يعني معقول انا اقول له شي يا غبيه؟ ها؟ انا ما برضى يصيبه شي من ورا وحده مثلك. اذا عرف انك عم بتخونيه وتطلعي على شاب تاني رح يقوم الدنيا وما يقعدها. غبيه. علي لو سمحت اسكتي واسمعي. أنا ما رح أحكي شي وجيب سيرة لمهند بس من خوفي عليه. ليك اليوم بتحمي حالك وبتنقلعي من حياته، وإلا رح يصير شي ما بيعجبك أبداً. عم تستوعبي شو عم بحكي؟ اسمعيني منيح، إذا ما نفذتي اللي قلته يا ويلك. وقتها بدي خبره بكل شي،